عليكم azul fellawen، صحة رمضان نوان، صحة رمضانكم. اليوم ندير لكم كعك مسكر، كعك مسكر اللي يكون بالطليه. كاينه بزاف قالوا لي ديروا لنا ديري لنا الطليه. اليوم ندير لكم نديرها لكم بطريقة تقليدية. عندي هنا 3 كيلات تاع فرينه، toujours انا نخدم هذيك، قلت لكم هذيك GMC. عندي مغرفه كبيرة تاع sucre glace، zeste citron. هنا درت 3 quarts، c'est-à-dire كيله ناقص deux doigts هكذاك تاع السمن. نزيد له الزيت، انا نحب الزيت حتى يفيض. هاي la recette تاعي كيفاش تجي حتى تفيض. donc سعر 3 كيلات الفرينة، ثغنجوت سكر glace، قشرة القرص، الكيله ناقص سيني ضوضان نسمن يفسيا صماض، راني غاس الزيت حاشا ما توزعد الكيلانيه. عندي 3 كيلات تاع فرينه، 3 كيلات الفرينة، ثغنجوت سكر glace، القشر القرص، الكيله تنقص سيني ضوضان نسمن، راني غاس الزيت اما توزعد. هاد السمير هكا، هاد الطريقة التقليدية نينو ملي تخدمها. هذا نسمارة هكايا كي هي غدي هناك الكاسرونت امان وما نزهر ما تسدك الغركو كيا. ها العقل كان تقليدية مرة داك لا كي يخدمها محسوب 3 كيلات الكيله. هذا شو الا قاتي سينض كان مثلا تخمض الكيله ندقلم الكيله ندقلو وداينه خمرت moyenne اور تشور مليح، ماشي bombée ماشي gazeuse، كيله moyenne. هذا تولنت مشي هي la pâte هاتان toujours تولنت وتخدم غير la vanille القارص وما نزهر. دايي تحبي غير تستخدمها كتقليدية la vanille، تحبي غتي les sablés. هاتان ستوك تاكويت la matière grasse نيا حيد الفرينة. مثلا ترى ذايني نسميرة ما تستوي الكان. هاتان نخدمو وخلع مثلا ما ثموك كيا الا قضيض من مليح. مثلا ترى نسميرة ما تستوي الكان سكر غمان وما نزهر تجمعها اما موك la pâte. مازاليت هذا تسوثن، هذا مازال سرنوغ، ها مازال تسوى، مازال توت سرنوغ خرا. هي وسعر السكر ماشي غير منقاش، زعما نسنقراه اسنقر امان وحده وحده. هاتا اما تدوك المرة sinon ملو ثروة رمان اما تعدي تمسلمتت تفقت قرانت. كي تجيو تحلوها اذا ما كانش بزاف ماء فيها، اذا جيتو تحلوها تتشقق ما تقدرش تنجمع la pâte تاعكم حتى دوكا مازال. voilà نزيد شوية normalement c'est bon هكذا. voilà انا راح رايحة نطيبهم في هادو les moules باش يجيو كاع كيف كيف. شوفوا هادو les moules تاع الحديد نطيبهم في هادو، من بعد نشوفوها كيفاش نديروا لها. انا نكمل هذا حقا انا خلاص déjà درت الكاوكاو تاعي يشرب. درت 3 كيلات صغيرة تاع كاوكاو، نص كيلو تاع السكر، سكر cristallisé، cristallisé السكر العادي، شوية القشور تاع الليمون طميتهم بمزهر. نبدا بهذه بالكاوكاو باش يشرب لي، ومن بعد ندير la pâte تاعي. نخليه هكذا فوق البلاستيك حتى يشرب ليه. انا نكمل la pâte تاعي نديرها ترتاح، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نشكلوها. شوفوا البنات راني بديت ندير هذاك السكر، شوفوا كيفاش جات. دوك ندير لكم وحده. هنا عندي ميزان ندير فيه une boule تاع 40 غرام. شوفوا هيا، شوفوا الميزان 40 غرام. هنا عندي وحده نديرها هكذا. شوفوا هذا ما les boules ما يستهلك يا تلم كي تسهل وروح وجد تالا وروح وجد، ما تحتاجي ni حلال ni rien du tout. ها كيفاش سهلة ديريها هكذا. دوك ندير la farce نتاعي. شوفوا la farce، la farce ديري انا عيني ميزاني، نتوما ديروا 10 غرام وحتى 12 غرام كيما تحبوا. انا مولفه نديرهم، نديرها كيما العادة. الخيط تاع شكاره شي حاجة. شوفوا كيفاش تجي la pâte تاعي لو كتلعبوا بها، ها شابه بزاف la pâte تاعي. ندير لها هكذا. شوفوا دوكا هادي l'ouverture هادي تجي لتحت. شوفوا البنات voilà ملي تخدم هكا تمدور درتها هكذا، من بعد حليت درت لها ثقب منا، هذا درتو هكذا باش يدخل، ندخلها منا. شوفوا نغلق مليح، نغلقها bien. la pâte تاعي شابه بزاف، حتى la pâte الهندوسه تهفافانت. دماغ المولكيه سكراس la farine تقلبها هذا مقلوبة، هذا تسقمه هكايا. نقري نشور غيا كنسنيو هذايا هذا وليد. voilà تقعد غير bien. نكمل هكايا يا غادي غير الكوشة غادوانت، ومن بعد نقول نخدم الطليه. انا نكمل الكعكعات تاعي نفورميهم، ندخلوهم ال four يطيبوا، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديروا الطليه. نكملوا المسكر تاعي راهو طاب. شوفوا كيفاش جاني. voilà المسكر تاعي انا ما حمرتوش بزاف، juste تحت. عندي هنا نروح المقادير تاع الطليه. كاينين بعض الاخوات طلبوا لي الطليه. عندي هنا 3 بياض بيض، عندي شوية قرصة تاع la vanille و jus تاع ال citron، سعير 30 ملل تملالت، شطح la vanille، وحيد وزقن عقيت القارص ال jus de glace امان القارص، سعير زقن البير وامان امان normal امان امان روبينيا امان روبيني، سعير سكر glace ايفاف سعير. donc عندي 3 بياض بيض، قرصة تاع la vanille، نص حبه ليمون عصير تاعها، نص كاس تاع الماء، عندي جوج باكيات درت كيما هادو، درت هادي la marque تجي مليحة المرجان، تجي شابه المرجان. شوفوا درت هادي، راني في حاله سمحوني البنات pour désordre. donc عندي جوج باكيات هنا، هاد الكمية تحتاج 2 باكيات ونص. عندي المزهر bien sûr، انا ما نديرش نديرو blanc، ما نديرش ال colorant. donc ندير نخلطو المقادير، نزيد ندير هذاك الماء هنا نخلط، نضيف السكر ونخلط. شوفوا البنات هذا انا ماشي ديفغ سكراسنات باكيين، هذا ماشي ديفغ ال mélange دقلاو، هذا زيان، هذا ندير دوكا نشطوح نوزكن خما deux paquets et demi، هذا ندير دوكا نوزكنيا راني غزكني معني كرات شي طوح ثورا كاين الزاي زمير غتستخدم هكا هاد السخفه شي طوح وما نزهر. انا هكذا الخليط تاعي جا ثقيل ثقيل بزاف، هكذا جا ثقيل. اذا شفتيه ديريه فوق الحبة تاع الكاطو، شوفي اذا ما يسيحش خليه، اذا كان يسيح بزاف زيدي له سكر، اذا درتيه بزاف بزاف ثقيل خفيه بالمزهر. انا هكذا بزاف ثقيل نخفو بشوية مزهر، نجربو بحبه كاطو ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نديرو له. شوفوا البنات donc ما ساحش، جات روعه هذيك الطليه. voilà انا هذه ندير هذه الطريقة بهذا الغراف هكذا، ندير بالمغرفه الصغيرة الكبيرة من فوق، نخليها حتى تقطر، نحيها بالفرشيطه نديرها هنا. bon نكي تقوم هتا نطليا نديك لهم كي دوسا نكي خدم هكا la technique ينو غنجايني وين لي نتملالين normalement تسعة تتوقع من كون هكا باش وسخ غير مانيو هاد ما فوق نجرب تمقرن تسرسغ سفلى اسخدم هكا وحده وحده حشم يغلي دوك الزيادة ومن بعد تيدير في الفرشيطه تسرسغ كمكانيس نكي تيس تسكرا في عقشي في وردتين نكي تكمل هكا ومن بعد تولي ما يقع تولي انت طبق تقديم. انا نكمل هذه الطريقة، انا نكمل الطليه تاعي حتى تخلص لي الكمية ومن بعد نوليو نشوفوها في طبق التقديم. شوفوا كيفاش جاو هادوك المسكرين كعك مسكر، درت هكا هكذا من فوق deux fleurs، وحده صغيرة وحده moyenne، شبعتهم هكذا درت لهم nacré من فوق فضي، هادوك اللي طيبتهم في les moules. على كل حال شفتوهم في الفيديو، درت هاد التقليدي باليد ودرت هذا في les moules. هذا في les moules يروح للعروسه، ان شاء الله يكتر على الله فرحنا، الله يدوم فرحنا ان شاء الله. هذا الوصفة تاعي تقليدية، déjà spécialité تاعي الكاطو التقليدي. ان شاء الله يعجبكم يا البنات. نشكر les nouvelles abonnées، مرحبا نقول مرحبا بكم عندي، وخاصة خاصة تحية مميزة للسطايفيات. كاينه وحده خلتني message قالت لي نحبك في الله، انا تاني نقولها نموت عليك، merci beaucoup، يعطيك الصحة اختي. انا تاني نحبكم كامل. تحية خاصة قلت لكم للسطايفيات، يعطيهم الصحة. voilà merci beaucoup. هاد الشكرا دارني تيبجاوينا ثلاثة غني وشفو غير في سماون malheureusement. ثنيا دا نحمل تحب les recettes ينم كنت دينا نعطيكم الصحة. voilà mais تحية خاصة للسطايفيات. voilà اليوم ندير تحية خاصة للسطايفيات. الى اللقاء في الوصفات القادمة ان شاء الله. هاك تجات الخير لهنا.